واحد السلام عليكم، تنتمنى تكونوا بخير اعزائي المشاهدين، وان يجدكم هذا المقطع وانتم في كامل قواكم العقلية والبدنيه. يا ربي اللي مريض الله يشافيه، اللي صحيح الله يزيدو الصحة، اللي ما خدامش الله يسهل عليه، اللي خدام مزيدا من العطاء ان شاء الله يا ربي. الموضوع ديال اليوم وهو النادله، او ما يصطلح عليه عندنا في المغرب السربايه او السرباي. واخا انا ما تتعجبنيش هاد الكلمة ديال السربايه او السرباي، ولكن هذا هو المصطلح اللي كاين. الموضوع ديال النادله وعلاقته بارباب المقاهي او ال gérant ديال المقهى. واخا انا ما تنقولش كاع الناس اللي شادين المقاهي فتيستغلوا، ما تنعممش، ما تنقولش كاع ارباب المقاهي خايبين، لا حاشا، غير هو كاين هادشي، يعني باش ما ندرقوش الشمس بالغربال. تلقاو بان السربايه ديما عندها واحد الضغوطات من طرف داك ال gérant اللي كيكون في القهوة او لا مول القهوة مثلا. فاللي مألوف عندنا وهو اي واحد تيكون شي poste كبر منك تيحاول يستغل يعني ديك المسافة اللي بينكم وبينه، فهمتيني؟ هذه وارده حتى في المعامل الكبرى، تتلقى هذاك ال gérant اللي شاد البنات في ال câblage تيحرت عليهم ولا كذا، ولا جاتو شي وحده تحت الخاطر ديالو غيدير معاها المزيان. الا وحده عكسات ليه ما بغاتش ليه هكا تهضر معاه، غادي يديها لشي poste اللي تعرق فيه وتنشف باش تكيتي ال poste. OK، ماشي هو هذا الاشكال اللي لاحظت، وهذا الشيء من مصادر زعما اللي من الناس تيزاولوا المهنه، بان داك gérant، انا راه ما كنقولش كلشي، انا نعاودو، داك ال gérant ولا مول القهوة ديما تيحاول يستغل ديك الظرفية ديال الضعف ديال ديك السيدة او la situation اللي تتكون فيها هي. المشكل اللي تيوقع وهو ان ديك النادله ملي ما تتبغيش تجي تحت الرغبة ديال مول القهوة او ال gérant تيولي معاه خايب. تنلاحظ هادشي، تنشوف تيولي معاه خايب وتيولي يخلق ليها اعذار، اش من اعذار، تيولي يخلق ليها مشاكل من لا شيء. شنو هاد اللباس جيتي لابسه، تعطلتي 5 دقائق، الطوابل ما ممسوحينش مزيان. تيبدا يعطل ليها الوقيته ديال المشيان ديالها في الليل باش يقدر يوصلها هو، وفي ديك اللحظة تتقدر يعني يدوز داك ال feeling وكذا وينال الاستعطاف ديالها وداك الشيء. وفي حالة ما بغاتوش يوصلها لنفرض تيولي مشكل اكبر عندها غدا. دابا السؤال اللي تيطرح نفسه، علاش اصاحبي، علاش خاصني نستغل ديك الظرفية ديال الضعف باش نلبي المكبوتات ديالي؟ فهمت؟ علاش غنستغل انا داك ال poste ديالي اللي الله سهل ليا فيه وليت خدام فيه، نستغلو في ضعف واحد الشخص اخر؟ علاش ما نخليش العمل عمل والعلاقات ديال الصاحب بوحدهم ونفرق؟ فهمتي؟ علاش؟ تنلاحظ هادشي بزاف اصاحبي. وخير دليل انا غادي نقول لكم واحد اللعيبة تنلاحظها، ما عمرك تتلقى سربايه او نادله التسبيح، عمرك ما تتلقاها تضرب في قهوة 4 سنين ولا 5 سنين ولا 3 سنين. ديما تنلاحظ هاد الظاهره، تنجي لشي قهوة اليوم تلقى نادله، تدوز سيمانه نقدروا نجيو نلقاو وحده جديده. لا كاع زعما هاد السربايات هادو كاع زعما كاملين تيصدقوا خايبين في 2 سيمانات، شهر كدا. ما يمكنش، كاين خلل اصاحبي. لا ماشي هكا تتمشي الخدمه. ومنين تتكون تتستغل انت الظرفية ديالك او داك ال poste ديالك اللي عاطيه لك الله زعما، وتتحس براسك بانك في مركز قوة في النظر ديالك، وتتستغل الظرفية ديال ديك الفتاه، كون اكيد صديقي انك ماشي راجل بهذا المصطلح اللي تنقولوا دابا. انت لست رجلا، حيث لو كان ما داك ال poste اللي انت عطاه لك الله. ما غتقدرش تبرز هذيك الشخصية ديالك المتعجرفه باش انك تستغل ديك الظرفية ديال ديك السيده. وبالتالي شنو تيوقع؟ تنوليو تنلقاو البنات شنو تيديروا؟ تتلقاها مسكينه في هذه القهوة وتتلقاها في هذه القهوة وتتلقاها في هذه القهوة وفي هذيك القهوة وفي هذيك القهوه. مالك؟ تتقول لك راها ما ارتاحيتش في الخدمه، لا هذيك القهوة راهي ما تدخلش مزيان، لا هذيك القهوة شوية ال clients ديالها. هادشي كامل عنده علاقة بالتحرش، كامل عنده علاقة بالتحرش. تتخليهمش يخدموا في خاطرهم، تتحس بيها خدامه وهازه منك la garde. عندك يدخل عندي هذاك خونا واحد النوعية ديال ال client، ال client ما خا نسميهش client، واحد النوع ديال البشر. انا تنشوف واحد النوعية تتبقى تشد السوارت، لنفرض هو داخل القهوة تيشد السوارت تيبقى يدير اولا تيضربهم في الطبلة هكا. شاد الناقوس هذا، شاد شنو زعما نتايا؟ ولا داك اللي تيقول تس ولا ايوا، ماشي لغة ديال client هادي، لغة ديال هداوي هادي. واخا تكون ما عرفت شنو عندك، شوية ديال الاداب. راه تنلاحظ هادشي والله الا تنلاحظو. ولا تس تس، كيفاش تس؟ شنو تس؟ راه تتسخر لك، تتقضي لك service، تجيب لك القهوه، تتمسح لك الطابله، تتحط لك الماء، كنتي تتكمي تتحط لك ال cendrier، هذا كان service تتقضيه ليك، شكرا وخلصها. وإلا كان ما امكن اعطي واحد قدرك الله، اعطي داك ال pourboire شويه، فهمتيني؟ ودوز. ماشي ضروري هذاك كيدير. هذوك العيالات اللي تيكونوا في الطواليطات، الله يحسن العون، تيكونوا في الطواليطات ديال القهاوي. تدخل تتلقى مرا حاطه كلينيكس، هذاك كلينيكس راه ما كيشريش ليهم من القهوة، ما كيشريش ليها، هذاك كلينيكس تشريه من عندها. وهذاك ال papier serviette اللي كتعطيك كتمسح يديك منين تتكون غسلتي في لافابو ولا كتكون في الطواليت كتعطيك تمسح يديك، هذاك الشيء كتشريه من عندها. انت ملي تدخل القهوة وبانت لك مرا كبيرة او مرا صغيرة او كذا وما الى ذلك، راه هذاك le service اللي تدير معاك ما تيسواش 10 ريال، انا عارفو، ولكن عطيها نتايا واحد 5 دراهم ولا 2 دراهم الى عندك، ولا درهم ولا هذا. راه تتكون حاطه واحد الطبيصير باش انك ما تمديهاش direct في يديها. كاين واحد راه كتحس بالعيالات تيتحاربوا من اجل لقمة العيش، وهذه اللي جاية مسكينه تخدم في الطواليط تتجفف ليك انت هذيك رجليك اللي داير بحال الجغل، تتفزق رجليك في الطواليط وتتم خارج في داك ال couloir وداخل عاوتاني للقهوة، راه تتبعك هي بالجفاف، حيت هذاك مول القهوة راه متابعها في الكاميرا، الا ما تبعاتك بالجفاف غيدير ليها الجفاف، فهمتي؟ شجعوهم هذوك الناس. شي حاجة تضرني تنبقى نناقشها معكم. OK، واحد المسالة اخرى، الناس تيقولوا لي اش تدير الفيديو في الطوموبيل؟ شنو مالك يا صاحبي؟ انا راه دايرة في البيع، والله تحطها في البيع بالله العلي العظيم. فورد فوكيس 2016 والله الا باغي نبيعها صافي، باش نبقى ندير الفيديوهات في الخلا، باش نبقى يضربني شي طوموبيل باش انت يعجبك الحال. اعزائي تنتمنى تكونوا بخير، الله يسهل عليكم. والله الا تناقش معكم داكشي اللي تيكون ضارني، ما تركبش على ال buzz ولا كذا ولا باغي داكشي تيضرني تناقشوا معكم. الله يرحم الوالدين. السلام عليكم.